سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم فيديو جديد، وبلا شك البنات عارفين من العنوان ديال la vidéo عارفين علاش غادي نتكلم. البنات كيسولوني بزاف كيفاش تفعلتي القناه، كيفاش جاك ال AdSense حتى للدار، كيفاش. اليوم قررت نتكلم معكم على ال AdSense. المهم البنات، راكم عارفين القناة شوية صعيبه، ضروري الصبر الصبر الصبر، لانه بلا ما يكون عندك الصبر راه بلا ما تدخل القناه، لانه كتحتاج شوية الصبر، لانه ماشي غير تجمع 1000 abonnés، 1000 abonnés و4000 ساعه راك صافي عندك القناه. لا، لانه القناة مادام هي صغيرة اذا خاصها الخدمه، الا ما خدمتيش عليها نهار على نهار راه ما كاين والو. ضروري الخدمة والخدمة ديال الخدمه. لهذا البنات هي المهم بنادم ما كيستسلمش، لان انا اللي كنهضر معكم في الاول فاش يلاه درت القناة سحاب لي انا غادي غير ندير الفيديو مثلا، نبقى ندير غير la vidéo ونلوح la vidéo، صافي غادي يطلع الراسو بلا ما تخدم، بلا مجهود. فاش دخلت لقيت حاجة اخرى، لقيت انك خصك تلوح فيديو، خصك واخا لحتي فيديو مثلا، هانتي درتي كاع فيديو مونطيتيه ولحتيه، خصك تتبعو بالخدمه. الحمد لله، المهم درت فيديو، جمعت 4000 ساعه، جمعت 1000 abonnés، فعلت القناة والحمد لله تمت بنجاح. هنا كنحيدوا واحد المرحلة الاولى اللي كنقولوا بالعربية ديالنا، بالمغربيه ديالنا، حيدنا واحد الدرسه. لهذا جات الدرسه ديال 10 دولار، 10 دولار. القناة يلا باقا صغيره، صعيبة باش تجمع ديك 10 دولار، ولكن خصك غير الخدمه. الخدمة راه دغيا غتجمع، لانه انا تلاقات ليا مع الصيف، سافرت، ما خدمتش على القناه، لهذا داكشي علاش تعطلت شويه. فاش رجعت جيت بغيت نخدم على القناة لقيت عندي كلشي طايح، داكشي علاش. والدولار كان في هذيك الوقت كان طايح شوية الدولار، داكشي علاش صعيب باش تجمع ديك 10 دولار. المهم البنات حتى استسلمت، صافي قلت غادي نسمح في القناه، صافي. المهم كنت صافي مشيت حتى ما تلاتش بغيت كاع نخدم عليها، وكان واحد التشجيع من عند شي ناس وداك الشيء، قالوا لي غير كملي واحد الشهر ولا شهرين، هذيك الساعة شوفي. صافي قلت نجرب، علاش لا. المهم خدمت على القناة والحمد لله من بعد 15 يوم جمعت 30 دولار. صافي صيفطوا ليا باش ندير تثبيت الهويه، وهذا الشيء اللي كان، ودرت تثبيت الهوية وقالوا لي غادي نصيفطوا لك من بعد من هنا، قال لي 20 يوم ولا شهر غادي نصيفطوا لك الكود ديالك. هنا كنتسنى الكود، هنا كتبدا تاني واحد المرحلة ديال الخوف، الكود واش غادي يوصلني، لا يكون غلط، لا يكون هادي. هنا فين البنات ضروري ديروا la carte ديالكم، العنوان ديال الدار ديالكم خصها تكون في la carte، la carte اللي كتصيفطوا، la carte ديالكم اللي غادي تصيفطوا ليهم ضروري يكون فيها العنوان exact. داكشي اللي غادي ديروا في العنوان اللي غادي يكون العنوان ديال الدار، السميه، كلشي خص يكون بحال بحال باش ما يتلفش لكم الكود ديالكم. وهنا كتعاوتاني كتمشيو عند البريد الاول ديال الحومه ديالكم، البوسطه اللي كاينه في الحومه ديالكم، اللي غادي تهضروا مع مول البريد هذا اللي كيجيب لكم الرسائل للدوار ديالكم، الشارع فاش نتوما ساكنين. هو مع من غادي تتكلموا، غادي تقولوا ليها ودي راه عندنا واحد الرسالة هكا راه غادي تجي عندي، السمية فلانيه فلانيه، باش هو غادي يقول لك اختي كوني هانيه ولا خويا كون هاني، راه غادي نجيبو لك الطنطا. هنا ضروري تتفقوا معاه باش يجيبوا لك. انا واخا اتفقت معاه ومع السيد وكل شيء، قال لي غير كوني هانيه، قال لي كنعرف الدار كنعرف كل شيء، كوني هانيه. واخا هكاك جالسة محروقة، كل يومين 3 ايام كنمشي كنسول، كل يومين 3 ايام كيقول لي راه باقي ما جا، راه غير تسناي غادي نجيبو لك. صافي قلت ماشي مشكل، خليه هادشي راه مهم. فات المهم ما كملتش الشهر، قولي 20 يوم و20 يوم وشي 3 ايام هكا، 23 يوم هكا. وجاني تفاجأت، جاني واحد الصباح دق عليا وعطاه ليا. واخيرا البنات الادسنس، ها هو الادسنس. لهذا البنات ما تيأسوش، كل شيء عند الله قريب. ها هو البنات الادسنس ديالي، ها هو. هاد كما كنقول لكم البنات غير الصبر الصبر الصبر. راه انا راه صبرت حتى عييت وفي الاخر بغيت نستسلم، لهذا قلت ماشي مشكل نكمل والحمد لله. هادشي ما كيعنيش ان راه خصك الخدمة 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 وكل شيء غادي توصلي ليه. اللي بغى يخدم راه كيدير الهدف ديالو، كيدير الهدف ديالو كيرسمو عاد كيخدم باش كيوصل للهدف ديالو. ها انتم البنات الادسنس. نتمنى كل بنت ربي ما يحرمهاش، ولا كل ولد ربي ما يحرموش من شي حاجة كيضرب عليها تماره. ها انتم البنات الادسنس ديالي، ها هو البنات. هاد الادسنس البنات راه كاين موراها واحد الانسان اللي عزيز وغالي على قلبي، كنتمنى ليه التوفيق وكنتمنى ليه كل خير في حياته يا ربي، وفي الخدمة ديالو اللي بدا جديدة. كنتمنى ربي يسر ليه فيها ويعطي ليه منوى ان شاء الله يا ربي في خاطرو. وكنتمنى البنات تدعوا ليا معاه واخا غير في الخاطر ديالكم، لانه كيقولوا دعوه الغائب مستجابة. دعوا ليا معاه ربي يسهل ليه في حياته، وربي يسهل ليه في الخدمة ديالو ويعاونو ويعطيه كل ما هو في خاطره، لانه انسان كيستاهل وانسان غالي عليه، غالي عندي بزاف. كنتمنى تكتبوها لي في ال commentaire، واللي ما قدرت تكتب عليه في ال commentaire واخا غير في خاطر ديالك، لهلا يخطيك اختي ولا خويا اللي دعاو لي مع هذا الشخص هذا، ربي يحفظه لينا ويطول عمره وعمره، حيت فيه الاخ وفيه الصديق وفيه، واخا نعيا ما نشكر فيه ما غاديش لانه ابسط حاجة كنستاشر معاه، لانه القناة راه به هو باش دارت، هو اللي قاد لي القناة، هو اللي فعل لي القناة، هو اللي، حيت البنات ضروري الثقة في شي واحد اللي غادي يعاونكم، خصوصا اللي ما كيعرف والو في اليوتيوب وما كيعرف حتى حاجة في سميتو، ضروري اللي غادي تثقوا فيه. لهذا كنتمنى ليه السعادة والفرح يا رب. حتى نتوما البنات والاخوات كاملين، لانه راه التشجيعات ديالكم حتى نتوما وبالمشاهدات ديالكم هي باش القناة غادية تزيد للقدام. ونتمنى لكم حتى نتوما كل خير ان شاء الله، وكل اي واحد اللي نوا في خاطرو الله ييسر ليه فيها، والله يعاونكم كاملين البنات. ما تنساونيش من les likes ومن les likes ديالكم، واللي مازال ما دخلت عندي دخل عندي ودعمني، راه بالدعم ديالكم حنا غاديين للقدام ان شاء الله يا ربي. والله يحفظكم وعاونونا بالتعاليق ديالكم ومن les likes ديالكم، وما تنساوش اللي يلا دخل عندي القناة. يلا البنات مع فيديو الجاي ان شاء الله، نتمنى يلقاكم على خير وبخير. وهكا كان الادسنس ديالي، غير البنادم غير يتشجع والخاطر وكل شيء غادي توصلوا ليه ان شاء الله يا ربي. بالتوفيق للجميع يا رب.